Rebonjour. Donc on va continuer la lecture de la boîte à merveille. Donc toujours la page numéro 3. On s'est arrêté في la ligne هذه ديال un piège en fil de cuivre. دابا غادي نشوفوا قالك nous habitions دار الشوافة. إلا لاحظتوا الفرق اللي كاين ما بين هنا وهنا. دونك أول مرة كتبان لنا l'imparfait. nous habitions فاش تشوفوا l'imparfait كنا كنسكنوا دار الشوافة. دار الشوافة لاحظوا هاد الكلمة مكتوبة اون ايطاليك، علاش؟ لأن سو ني با ان مو فرونسي، ماشي كلمة فرنسية هادي. هو من بعد غيشرح لنا شنو هي دار الشوافة. هنا لاحظوا هادي كلمة مغربية، علاش بالضبط دار كلمة مغربية وسط ان تكست اللي هو اون فرونسي؟ علاش بعد مرة أحمد الصفراوي كيدخل بحال هادو مثلا دار الشوافة، الحايك، اليويو إلى غير ذلك، باش يقول لي بوغ اونكري ليسواغ دون سا رياليتي ماروكان، باش يدخل لنا هاد القصه هادي في الواقع ديال المغرب، باش يقول لنا فوالا هاد القصه هادي راها مغربيه، راه ماشي فرنسيه، واخا هي مكتوبه باللغه الفرنسيه ولكن سي ان تكست اللي هو سي اون هيستوار اللي هي ماروكان. شنو هي دار الشوافه؟ الدار هي لا ميزون، الشوافه جايه من لو فيرب فوار، كنشوفوا سي لو فيرب فوار اللي هي لا ميزون دو لا فويونت، سي لا ميزون دو لا فويونت. ايفيكتيفمون فعلا او ريد شوسي، الريد شوسي هو السفلي، فاش كتكون شي عماره السفلي كنسميوه الريد شوسي. habiter une voyante de grande réputation. لاحظوا هنا لو فيرب habiter تا هو كونجيغي على امبارفي، يعني كانت تسكن. لاحظوا هنا ما بقاش كيهضر على اللحظه اللي هو هز ستيلو كيكتب لي هو 1952، بان رجع دابا للطفوله ديالو، يعني رجع فاش كان عنده 6 سنين، يعني قلنا هو خلق في 1915. اذا فوقاش هاد الشوافه كانت ساكنه في هاد الدار؟ يعني في 1921، لان على 15 زدنا على 6 سنين ديال العمر ديالو، دونك كنطيحوا في 1921. دونك دابا هاد الشوافه اللي كيهضر عليها وهاد لا رياليتي، هاد الواقع اللي كان كيهضر عليه تما في ديك الوقت، راه هو في 1921. دونك ايفيكتيفمون au rez-de-chaussée habitait une voyante de grande réputation. La grande réputation زعما الشهرة، réputation هو الشهرة، مشهور هاد الشوافة. دي كارتيي لي بلوز لي بلوز إلوانيي، يعني دوك الأحياء البعيدة جدا، دي فام دو توت لي كونديسيون، نساء من جميع، هنا كونديسيون كتعني الشروط ولكن ما كتعني الشروط، يعني من جميع المستويات، يعني اللي فقيرة ولا باس عليها وغنية، الطبقة الوسطى، الطبقة الراقية، إلى غير دو توت لي كونديسيون. فوني لا كونسيلتي، فوني لاحظوا هنا عاوتاني فوني ا لامبارفي، يعني كانوا كيجيو يزوروها، لا كونسيلتي يزوروها بحال غيزورو شي طبيبة. إلي تي فويونت، هي كانت شوافة، اي كيلكو بو سورسيير، ولكن شي شويه سحاره، يعني هي مشهوره بالتشوافت ولكن مره كتدخل السحور. اديبت دو لا كونفريري دي غناوا، اديبت هو شي بحال قلتي من الاتباع، هي من الاتباع ديال لا كونفريري دو غناوا، دوك الغناوا لي جون دو غيني. لاحظوا غناوا ما كايناش في اللغه الفرنسيه، ها هو شرحها لنا شنو هما لي جون دو غيني. لاحظتوا هنا ديما فاش غيقول شي كلمه جديده باش يشرحها للناس اللي ما تيفهموش الدارجه المغربيه، باش يعرفوا شنو كيقصد. دونك لي جون دو غيني، الناس ديال غينيا، لان غناوا يمكن الاصل ديالهم من غينيا، على حساب دابا هادشي اللي قال احمد الصفراوي. il سوفري، هي كانت كتعطي لراسها، يعني كانت كتنظم اون فوا بار موا، مره في الشهر، اون سيونس دو ميوزيك، واحد الحفله ديال الموسيقى، اي دو دونس نيغر، وديال لا دونس اللي ديال داك السود، يعني غناوا. علاش؟ لان الشوافين والسحاره بحال كيتماشاو مع ديك الموسيقى ديالنا، مره كيديروا ديك الموسيقى باش كيشكروا دوك الشياطين ديالهم اللي كيخدموا معاهم. دي نياج دو بونجوا، يعني واحد الغمام ديال داك البخور وداك الجاوي وداك الشيء اللي كيديروا. دي نياج، لاحظوا هنا عندنا واحد فيغور دو سي اللي هي لا ميتافور، اللي هي ليبربول. علاش؟ لان ما يمكنش يكون الغمام كاين في الدار، يعني داك البخور فاش كيطلع هو صوروا دارنا واحد بحال لا كومباريزون، بحال الميتافور هنايا كيقولنا بان بحال الغمام، ولكن هنا ليبربول شي شويه د المبالغه. امبليسي لا ميزون، كتعمر، كانت كتملا لا ميزون الدار. لي كروطال دو غنبري، لي كروطال هما دوك لي كروطال هما الات موسيقيه. لي غنبري، لاحظوا الغنبري عاوتاني راه كتبها باللغه المغربيه لي غنبري، ولكن راه معروف بحال دابا الغنبري الجيتار الى غير ذلك. نوز امبيشي دو دورمي، كانوا كيمنعونا اننا ننعسوا. لاحظوا باننا لي فيرب كلهم في لامبارفي. توت لا نوي، ما كناش كنعسوا توت لا نوي، علاش؟ لان ديك الشوافه دايره الليله كما تنقولوا، تتحيي الليله ديالها. جو نو كومبروني ريان او ريتويال كومبليكي، جو نو كومبروني، لم اكن افهم، او ريتويال في هاد الطقوس وهاد الشعائر ديال كومبليكي اللي هي معقده، كي سو ديغولي او ريتشوسي، التي كانت تدور في الريتشوسي في السفلي. هو ولد صغير ديال السن ما غيفهمش داكشي الجاوي ولا بخور وعلاش قناوه وداكشي تاع علاقته بالتشوف ما ولكن الانسان فاش كيكبر تيفهم داكشي. دو نوتخ فونيتر، من الشرجم ديالنا،
du deuxième étage. Ah, donc هنايا لو بيرسوناج برينسيبال اللي هو هنا لونفون فين ساكنين؟ ساكنين في الدوزيام ايطاج، يعني الطبقه الثانيه. يعني عندنا السفلي وعندنا الطبقه الاولى والطبقه الثانيه. هو كيطل من الشريجم. جو ديستانغي اترافير لا فومي، كنت كنميز، يعني كيبان ليا اترافير لا فومي من خلال داك الدخان وداك الشيء اللي طالع، دي زاغومات ديال دوك التوابل اللي كيحرقوا بحال الجاوي والبخور وداك الشيء. لي سيلوات جيستيكولي كيبانوا له بحال الاشباح تيتحركوا. il faisait teinter leur instrument bizarre وتيعطيو الصداع من كيجعلوا واحد الصوت تانتي، واحد الصوت كيصدر منه بحال كتشد كتبقى تقرقب واحد الحديده، هذاك هو تانتي. لو انسترومون ميوزيك عندهم لي انسترومون بيزار، دوك الالات ديالهم هي بيزار غريبه وكيخرج منها واحد الاصوات. جونطوندي دي يويو، كنسمع اليويو الزغاريت. دونك يويو عاوتاني كلمه مغربيه، داكشي باش هو كتبها اون ايطاليك. لي روب ايتي طونطو بلو سيال، دوك اللباس اللي كانوا لابسين، دوك لا روب ديال ديك الكسوات اللي لابسين ايتي كانوا مره بلو سيال الشيبيين الزرق، داك الزرق السماوي اللي هو الشيبي. طونطو روج سون، بعد مره فيهم داك لو روج بحال الدم، حمر دميين. لاحظوا هنا عندنا شون ليكسيكال دي كولور، شون ليكسيكال دي كولور. وعلاش بالضبط لابسين الزرق ولابسين الاحمر؟ بارفوا دان جون فلومبويون، بعد مره لابسين داك الشيء زرق فلومبويو كيبان، صفر كيبان، داك الصفوريه اللي باينه، لان دوك قناوه غالبا تيلبسوا اما الصفر اما الخضر اما الحمار اما الزرق، هادو هما اللباس اللي كيلبسوا بزاف. عندنا هنايا اللون الاحمر عنده علاقه بالدم والتشوافت والسحاره والاذى والالم الى غير ذلك. البلو سيال عنده علاقه بالزرق، لان داك لان الا بحثتو في الطقس ديال قناوه وداك الشيء عندهم علاقه بهذا الشيء ديال السماء والالوان، وهاد لو جون اللون ديال الصحراء الى غير ذلك. دونك هذه مساله اخرى لا بغيتو تنبعدو نهضروا عليها. لي لوندومان دو سي فيت، لا غد ليه لي لوندومان هو لا غد ليه، لا غد ليه ديال هاد لي فيت ديال هاد الحفلات هادو. لي لوندومان دو سي فيت ايتي دي جور مورن، كانوا بالنسبه لنا ايام اللي هي قاتمه وكئيبه. علاش؟ بلو تريست كتكون حزينه جدا، بلو غري يعني رماديه، النهار رمادي يعني الرمز على القتامه ديال داك النهار يعني الحزن. كو لي جور اوردينير على الايام العاديه. جو مو لوفي دو بونور، كنت كنفيق في الصباح بكري، دو بونور الصباح بكري بوغ الي اون مسيد، باش نمشي لاش نمشي للمسيد. المسيد الفرنساوي ما غيفهموش المسيد. شنو هي المسيد؟ هي ايكول كورانيك، المدرسه القرانيه. سيتوي ا دو با، فين تتواجد؟ واحد 2 خطوات دو لا ميزون، يعني بعيده، يعني هنا ماشي 2 خطوات بالضبط، ولكن هنا علامه على انها قريبه من الدار. لي بروي دو لا نوي، داك الصداع اللي كان في الليل، يعني داك الموسيقى وداك الشيء اللي كنت سمعت في الليل. غولي اونكور دون ما تيت، مازال كيتسمعوا ليا في راسي، يعني مازال كيحتفظ هو بنهار فاق ومازال كيسمع في ودنيه، يتزنزن في ودنيه هذاك الصداع ديال داك الحفله اللي كانت في الليل. لودور دو بونجوان، ديك الريحه ديال داك البخور، اي دو لونسونس مينيفغي، داك الريحه ديال داك البخور وداك الشيء مازال كتدوخني. اوتور دو موا، حواليا. غودي دي جنون، غودي لي جنون، الجنون كيتساراو حدايا. هنا راه فين كيهضر؟ هنا راه مشى للمسيد، وخا دخل للمسيد في بنهار مازال كيحس بان داك الصداع وداك الريحه د البخور مازال كيحس بها، ومازال تيحس بالجنون كيدورو حداه. لاحظوا الدري كيتخايل. لي ديمون نوار، دوك الجنون الكحل، ايفوكي باغ لا سورسيير. شكون اللي كان كيستحضر هذوك الجنون؟ كانت كتستحضرهم لا سورسيير. شكون هي لا سورسيير؟ هي ديك الشوافه اللي هي السحاره. اي لي زامي افيك اون فرينيزي، اي سي زامي والجنون وصحابها الاصدقاء ديالها اللي هما دوك قناوه اللي كانوا جاو عندك الشوافه. افيك اون فرينيزي بحال واحد الجنون، بواحد الحماس كبير جدا. كي توشي او ديلير، اللي هذاك الجنون، ديك الطريقه باش كانوا كيرقصوا باش كانوا كيغنيو، اللي غادا توصل لدرجه الهذيان. شنو الهذيان؟ درجه فاش الانسان بحال قلتي كيبقى يشطح ويغني ويدير داكشي د قناوه تيقرب يفقد الوعي ديالو، هو لو ديلير. جو سونتي لي جنون، كنحس بدوك الجنون مفخولي كيقيسوني دو لوغ دوا بصبعانهم، بغينون الصبعان ديالهم اللي هما فيهم العافيه. لاحظوا الاطفال كان غالبا تنقول لهم الجنون راهم فيهم العافيه وداك الشيء. هاد الحكايات ديال الوالدين كيأثروا في الوليدات، تيبانوا يبانوا لهم تيتخيل هو الجنون انهم واحد جزء من العافيه والنار، صبعانهم فيهم النار. جونطوندي لو غير، مازال كنت كنسمع لو غير، الضحك ديالهم. كوم كومبار لي نوي دوغاج، بحال دوك الليلات ديال لوغاج هو داك الرعد، يعني بالنسبه له دوك الليالي كيدوزو ليالي صعبه. علاش؟ لان هي كتحيي ديك الليله، ولكن الطفل الصغير كيسمع داك الصداع وديك الريحه وداك البخور وداك كذا والدخان، صافي داك الشيء كيأثر فيه. ميزاندكس، الصبعان ديالي دون لي زوغاي، خشى الصبعان ديالو في ودنيه. جو كريي، بديت كنغوت.
لي فيرسي ماشي كنغوت هذا كنقرا دوك لي فيرسي هما الايات القرانيه تراسي سور ما بلانشيت اللي كانوا مرسومين على اللوحه ديالي افيك ان اكسون دو ديزيسبوار بواحد الطريقه واحد الصوت دو ديزيسبوار ديال فقدان الامل، يعني باش يتغلب على دوك الاصوات اللي مازال كيضروه في ودنيه ديال الجنون وديال الموسيقى. بدا دار صبعانو في ودنيه وبدا تيقرا دوك الايات اللي مكتوبين على اللوحه ديالو في المسجد بواحد الصوت مرتفع جدا. علاش؟ باش يحاول يغلب دوك الاصوات اللي كتضر في ودنيه، ولكن قال لك بدون امل، يعني بفوق فقد الامل، يعني ما تيحاولش ما استطاعش يتغلب على دوك الاصوات. دونك غنوقفوا هنايا الفيديو ان شاء الله الثالثه، غادي ندوزو نشوفوا لا باج نيميرو 5. دونك الا لاحظتوا هنايا راه لي فيرب راه سون كونجيغي الان بارفي. علاش؟ لانه ولا كيرجع يعاود لنا على القصه ديال 1921 في الطفل فاش كان عنده 6 سنين، يعني رجع اللور. دونك هاد لو طون هذا سي لو طون ديال ليستوار، ماشي لو طون دو ليكريتور. في الاول قلنا فاش كان كيهضر على لو بريزون كان كيستعمل لو طون دو ليكريتور، الوقت ديال ديك الساعه فاش هز الريشه ولا الستيلو بدا كيكتب هنا البريزون. ولكن فاش بدا كيستعملنا لامبارفي يعني دخلنا للقصه الحقيقيه، يعني رجعنا للور. لاحظتوا فاحمد الصفريوي دار هاد الدخله هادي بحال شي سيتوياسيون انيسيال ولا شي حاجه، دار واحد الدخله مختلفه على الدخلات العاديين ديال لي زيستوار كاملين. بون كوراج.